علمت نفس ما قدمت وأخرت يا الذي خلقك فسواك فعدلك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كلا يصلونها يوم وما هم عنها بغائبين
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ آمنت بالله मैं वो जब उसका जाऊँ